إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. حقا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له من دون الله وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم فإن خير زاد ليوم المعاد فهي تقوى الله عز وجل. تقوى الله عز وجل. فإنني سأتحدث اليوم حتى لا يضيع الوقت من بين أيدينا عن غض البصر. نعم، نحن نفتقد هذه الأيام إلى هذا الخلق الكريم. يقول الله عز وجل: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم واحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن واحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها ولا يضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن برجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال الله عز وجل فهذه يعني بعض الكلمات عن فوائد غض البصر. فقد روى الإمام أبو داود من حديث بريدة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علي لا تتبع النظرة فإن لك الأولى وليست لك الثانية. قال ابن الجوزي: لا تتبع النظرة يعني لا تتحايل إلى جواز القصد في النظرات الأولى، وليس كذلك، وإنما الأولى التي لم يقصدها. وفي أفراد مسلم من حديث جرير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النظرات الفجأة قال: اصرف نظرك. قال ابن الجوزي: وهذا لأن الأولى لم يحضرها القلب ولا يتأمل بها المحاسن ولا يقع الالتزاز بها، فمتى استدامها يعني استدام لذة النظر مقدار حضور الذهن كانت كالثانية في الإثم. وأخرج البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا لا محالة، مدرك ذلك لا محالة. العينان زناهما النظر والأذن زناهما الاستماع واللسان زناه الكلام واليد زناها البطش والرجل
زناها الخطأ، والقلب يهوى ويتمنى ويصدق ذلك الفرج ويكذبه. وفي رواية مسلم: واليدان تزنيان وزناهما البطش، ورجلان تزنيان فزناهما المشي، والفم يزني فزناه القبل أو القبل. وخرج الإمام أحمد بإسناد صحيح والبزار وأبا يعلى عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العينان تزنيان ورجلان تزنيان والفرج يزني. وخرج البيهقي عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: الاسم حواز القلوب، وما من نظرة إلا وللشيطان فيها مطمع. ومعنى حواز بفتح الحاء المهملة وتشديد الواو، وهي ما يحوز ويقلب على الذهن حتى ترتكب ما لا يحسن عقباه. وقيل بتخفيف الواو وتشديد الزين وجمع حازة، وهي الأمور التي تحوز على القلوب وتحاك وتؤثر وتتخلج في القلوب فتكون معاصيا، وهذا أشهر. ومنه الاسم ما حاك في، وقوله صلى الله عليه وسلم: الاسم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. وفي التبصرة للإمام ابن الجوزي: كان عيسى بن مريم عليه السلام يقول: النظر تزرع في القلب شهوة أو الشهوة، وكفى بها خطيئة. وقال الحسن رضي الله عنه: من أطلق طرفه كسر أسفه. وأكثر المعاصي إنما تتولد من فضول الكلام وإرسال النظر، وهم أوسع مدخل من مداخل الشيطان، فإن جارحتهما لا تملأان بخلاف البطن، فإنها متى امتلأ لم يبقى لها في الطعام إرادة. وأما العين واللسان فلو ترك لم يفطر من النظر والكلام أبدا، كما قيل: أربعا لا تشبع من أربع: عين من نظر، وأذن من خبر، وأرض من مطر، وأنثى من ذكر. وبعض الناس يقول: عالم من أثر. فالنظر بعيد الزنا، كما قال الإمام المحقق العلامة ابن قيم الجوزية في كتابه الداء والدواء، فقال: أما اللحظات فهي رائدة الشهوة وأصولها وحفظها أصل حفظ الفرد، فمن أطلق بصره أورد نفسه الهالكات. وذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس في الطرقات. قالوا: يا رسول الله ما لنا من مجالسنا هذه بد. قال: فإن كنتم لابد فاعلين فأعطوا الطريق حقه. قال: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام. وقال في الداء والدواء: والنظر أصل عامة الحوادث التي تصيب الإنسان، فإن النظر يولد منه الخطرة، ثم تولد الخطرة الفكرة، ثم تولد الفكرة الشهوة، ثم تولد الشهوة إرادة، ثم تقوى فتصير عزيمة جازمة، فيقع الفعل ولا بد ما لم يمنع منه مانع. وفي هذا قيل: الصبر على غض الطرف أيسر من الصبر على ألم بعده. وقال الحجاوي: فضول النظر أصل البلاء، لأنه رسول الفرج أعني الآفة العظمى والبلية الكبرى. والزنا إنما يكون سببه في الغالب النظر، فإنه يدعو إلى الاستحسان ووقوع صورة المنظور إليه في القلب والفكرة، فهذه الفتنة من فضول النظر.
وهو من الأسباب التي تفتح للشيطان على ابن آدم. فإذا علمت ما ذكرناه لك وتحققت عظم ما جمعناه وفخامة قدر ما نالك، فلنذكر الكلام على فوائد غض البصر وآفاته وأحكامه ونكته في مقامات. أول هذه المقامات فوائد غض البصر. فالفائدة الأولى تخليص القلب من الحسرة، فإن من أطلق نظره دامت حسرته، فأضر شيء على القلب إرسال البصر، فإنه يريه ما لا سبيل إلى وصوله ولا صبر له عنه، وذلك غاية الألم. الفائدة الثانية غض الطرف يورث القلب نورا وإشراقا، يظهر في العين وفي الوجه وفي الجوارح، كما أن إطلاق البصر يورث ذلك ظلمة وكآبة. الفائدة الثالثة أنه يورث صحة الفراسة، فإنها من النور وثمراتها، فإن استنارة القلب صحة الفراسة، فإنه يصير بمنزلة المرآة الملوجة تظهر فيها المعلومات كما هي، والنظر بمنزلة التنفس فيها، فإذا أطلق العبد نظره تنفست الصعدة في مرآة قلبه فطمست نورها، كما قيل ذلك مرآة قلبك لا تريد صلاحها، والنفس فيها دائما تتنفس. وقال شجاع الكرماني رحمه الله: من عمر ظاهره باتباع السنة وباطنه بدوام المراقبة، وغض بصره عن المحارم، وكف نفسه عن الشهوات، وأكل من الحلال، لم تخطئ فراسته، وكان شجاع لا تخطئ له فراسة. فإن الله عز وجل سبحانه يجزي العبد من جنس عمله، فمن غض بصره عن المحارم عوضه الله سبحانه وتعالى إطلاقا وبصيرته، فلما حبس بصره له تعالى أطلق له بصيرته جزاء وفاقا. الفائدة الرابعة أنه يفتح له باب العلم وأبوابه ويسهل عليه أسبابه، وذلك سبب نور القلب، فإذا استنار ظهرت فيه حقائق المعلومات وانكشفت له بسرعة ونفذ من بعضها إلى بعض. ومن أرسل بصره تقدر عليه قلبه وأظلم وانسد عليه باب العلم. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم، وسوف أكمل لكم في الدرس القادم بإذن الله بقية فوائد غض البصر. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.